هاي خاصنا هادي نضعفوها باش هذا يقبل عليها. تشربي لك قهيوه. او okay، نعطيوها هاد العصير ديال الفريسه. نعطيوها الماء. ما عجباتوش، خاصها تزيد تضعف. نعطيوها فريسة. نعطيوها banana. مسكينه غتموت بالجوع هيدا. نعطيوها برجر. او ما عجبهاش الحال، خصنا نضعفوها مزيان. okay، هاد المرة نخليها ضعيفة بزاف باش يلاه تعجب هاد البرهوش. okay، شرب الماء، موت بالجوع، معنا ما نعملو. دابا عجبو الحال. شوف شوف حالتك ايام كنتي وياها.